بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. اليوم موضوعنا بدنا نحكي عن السيمانتك إليمنت. في البداية حكينا في المحاضرة السابقة عن الديف، وعرفنا إن فكرة الديف بكل بساطة إني أقسم الصفحة لعدة أقسام. أول إشي رح تطلع عليه إنه أنا عندي هون كلاس. ليش مش كاتب اي دي؟ الكلاس شو فكرتها؟ فكرة الكلاس إني كمان أقدر أميز كل ديف عن الثاني. لكن الفكرة هون، شفت هون كلمة الكونتينر بقدر أكتبها أكثر من مرة داخل الصفحة، يعني مش لازم يكون يونيك. خلينا نسوي هسه مقارنة بين الاي دي وبين الكلاس. الثنتين هدفهم إني أنا أقدر أميز الديف. في الاي دي لازم أحط قيمة ما تتكرر داخل الصفحة، يعني يونيك اي دي. مستحيل يتكرر نفس الاي دي داخل الصفحة. الكلاس القيمة اللي راح أكتبها داخل الكلاس ممكن تتكرر في داخل الصفحة. الاي دي والكلاس راح يكون فكرتهم اوضح لما نبلش بالسي اس اس. تعالوا هسه نشوف فكره تقسيم الصفحه باستخدام الديف. اول ديف عندي اياه حكى لي كلاس يساوي كونتينر. كونتينر يعني حاويه. بعد هيك قال لي انا في عندي هنا جزء اسمه ديف كلاس هيدر. بداخل الهيدر في عندي كمان ديف كلاس نافيجيشن، نفس اللي اخذناه في المحاضره السابقه. وسووا هون كمان قسم. القسم اللي سماه هون حكى ديف في كلاس رابر. رابر يعني خلينا نحكي غلاف، فغلف هون المحتويات الصفحة بكلاس اسمه رابر. داخل الرابر قسمها إلى قسمين. أول قسم أنا في عندي هون ديف كلاس كونتنت يعني المحتوى. داخل المحتوى كمان أنشأ تو كلاس، حكى سب كونتنت 1 وسب كونتنت 2، يعني المحتوى الأول والمحتوى الثاني. في الجزء الثاني أنشأ هنا كمان كلاس وسماها سايد بار. إيش هو السايد بار؟ أول إشي هاي النافيجيشن وشرحناها في المحاضرة السابقة. طيب السايد بار، شايفين هنا القسم اللي بيكون على اليمين هاي بيسموها سايد بار. وآخر قسم عندي إياه في الصفحة وهو الفوتر. زي ما اتفقنا هيكون الموضوع شوية صعب كل شوي أكتب أنا كلاس أو اي دي وأعطي اسم البارت اللي بدي إياه. يعني بارت يعني جزء. طب في طريقة أحسن؟ في طريقة أحسن وهي السيماتريك. السيماتريك إليمنت بتقسم لك العناصر بشكل سريع. ما في ديف. في عندنا هيدر بشكل مباشر، تاج اسمه هيدر. في عندنا النافيجيشن، متأكد راح تحكي لي مش النافيجيشن بيكون فوق؟ ممكن يكون فوق وكمان ممكن يكون على اليسار. السكشن هو عبارة عن جزء من الصفحة، يعني بارت. داخل هذا السكشن في عندي هيدر، بقدر أكرر الهيدر، تقدر تكرر الهيدر. خليني أعطيك مثال. أنا عندي هون جزء من الصفحة، في الجزء هذا في عندي هيدر وارتكل وفوتر. فوتر حكينا هي نهاية ايش؟ الجزء، ممكن تكون كمان معناتها نهاية الصفحة، لكن احنا هسه داخل السكشن معناته نهاية هذا الجزء. ايش يعني ارتكل؟ ارتكل يعني مقالة. عندك مقالات بتضيف المحتوى بداخلها. لو طلعنا على اليمين في عندنا السايد، وهي نفسها السايد بار لكن جاهزة بدون ما استخدم ديف وانشئ كلاس او اي دي. واخر شيء عندنا بالصفحة هو عبارة عن فوتر. متأكد هسه راح تحكي لي الموضوع حسه صعب. خذ الموضوع ببساطة. الفكرة بكل بساطة، بدل ما نكتب ديف ونكتب هيدر. بدل ما تكتب ديف تكتب سكشن. يعني بدل ما تنشئ انت كلاسات، لا عملوا لك اياهم جاهزات بشكل سريع، لكن نفس طريقة عمل الديف، مش اي اختلاف. تعال نطبق الفكرة مع بعض عشان تفهمها 100%. في البداية انشئت لك فولدر جديد اسمه 19 سيمانتك، وبداخله في عندنا ملف index.html. في داخل البادي بدنا ننشئ هنا التاج اللي اسمه هيدر. هذا التاج بدنا ننشئ مثلا جواته هيدر. طبعا في نقطة مهمة، بقدر اكتب اي كلمة بدي اياها بدون تاج عادي. خليني اسيف وتعال نشوف النتيجة. هاي جو لايف وهي ظهرت عندي كلمة الهيدر. يعني مش شرط انك تكتب باراجراف او هيدر 1 وهيدر 2. اكتب اي كلمة رح تشتغل معك. لكن شو الفكرة هون؟ انه كلمة الهيدر هاي ما بتقدر تتحكم فيها اذا ما كنتش حاطة مثلا في تاج. لما اكون مثلا حاطة داخل باراجراف بقدر اتحكم في كلمة الهيدر باستخدام الباراجراف. بعد هيك في عندنا تاج اسمه نافيجيشن. خلينا نكتب هون نافيجيشن. بعد هيك في عندنا تاج اسمه المين. المين هو الكونتنت الاساسي، يعني المحتوى الاساسي. داخل المين بدنا نقسمها لعدة اقسام. كيف يعني؟ اول قسم راح يكون في عندنا شغله اسمها سكشن.
مش قلنا أقسام يعني سكشن؟ هي أول سكشن. السكشن هون بدنا نحط إنه في عندي هيدر. خلينا نكتب مثلا هون هيدر 1، بعدين راح نكتب article اللي قلنا عنها المقالة صح؟ وهي article. بعدين نهاية السكشن راح يكون في عندنا footer، وهي footer end section. وهنا في نقطة مهمة، أنا هسه قاعد بوريك التاجات اللي راح نستخدمها في مشاريعنا القادمة. فعرف إنه في عندنا header، في عندنا navigation، في عندنا main هو المحتوى الأساسي. داخل هذا المحتوى الأساسي ممكن نقسم لعدة أقسام. القسم معناته هنا section. داخل السكشن ممكن يكون عندي header article وفوتر. وإن الارتكل هي عبارة عن مقال. خارج السكشن ممكن يكون في عندنا شغلة اسمها السايد بار، حكينا عنها صح؟ هي السايد بار بتكون دائما على اليمين. داخل السايد بار بنضيف العناصر اللي بدنا اياها. بعد المين ممكن نضيف كمان تاج اسمه فوتر وهي نهاية الصفحة end page. خليني أعطيك ملخص سريع. يعني السيمانتك إليمنت هي الهدف منها نقسم صفحتنا بشكل منظم وواضح أحسن من الديف. تعرفنا على عدة تاجات اللي هي الهيدر، النافيجيشن، المين، السكشن، الارتكل، الفوتر. طبعا متأكد انك لسه مش فاهم الفكرة 100%، بس متأكد انك انت فهمت فكرة التقسيمات. ان شاء الله من المحاضرات القادمة راح نبلش نتبع فكرة السيمانتك إليمنت. يعني كل ما ننشئ صفحة نبلش نقسم الصفحات ونكتب تصاميمنا داخل كل جزء. فما تقلق، من هون لنهاية الدورة انت راح تكون فاهم فكرة السيمانتك بشكل صحيح. خليني هون مثلا بدي انشئ كمان سيكشن. داخل هذا السيكشن بدي اضيف انا مثلا ايمج. في الاد بدي اكتب انا مثلا هون مون، وهي لينك الصورة، وهي الصورة راح تظهر عندي. وهون بدي اضيف له تحت الايمج باراجراف وهي وصف لهذا المسلسل. هسه هذا الاشي صحيح؟ احكي لك صحيح. تعال نشوف النتيجة. هي ظهر عندي هون هاي الفيلم، وهي تحتيها الوصف الخاص بالفيلم، شو قصة الفيلم. لكن باستخدام ال HTML5 في طريقة أحسن. طب إيش هي؟ تعال نتعرف عليها. وهي عبارة عن فيجر. طب إيش يعني فيجر؟ يعني خلينا نحكي الشكل. أول إشي بدل ما تستخدم الديف وتحط بداخلها ايمج باراجراف أو حتى السكشن، لا ممكن نستبدلها بإيش؟ بفيجر. فيجر يعني إيش؟ شكل. ممتاز. بعدين بضيف الايمج والديسكريبشن هون فيج كابشن. فيج كابشن اختصار لكلمة فيجر كابشن، يعني شرح الشكل. تعال نطبقها مع بعض. حكينا بدل سكشن راح استخدم الفيجر، بعدين هون الباراجراف راح تكون فيج اختصار لكلمة فيجر كابشن. هيك احنا اشتغلنا بطريقة صحيحة وإلها معنى أكثر. هتنتبه إنه حتى الستايل اختلف صح؟ كانت الصورة لازقة من اليسار، هسه لا صار في عندنا مساحة وصار في عندنا ستايل مختلف. طبعا فكرة الستايلات حنشرحها في السي اس اس، وكيف صار في عندنا هون ستايل. ايش يعني ستايل؟ خلينا نحكي. صار في عندنا مارجن. ايش يعني مارجن؟ اخذ مساحة من فوق ومن اليسار ومن اليمين، وحتى كمان الكابشن نفس الاشي، اخذ مارجن من اليسار ومن اليمين. تعال هسه نعمل ملخص سريع. انا متاكد انك حاسس انه مش فاهم الدرس 100%. راح نرجع نعيد النقاط هاي في كل محاضره، فما تقلق. ليش ما استخدم الديف بدل وجعة الراس هاي كلها واحكي مثلا هيدر ونافيجيشن؟ لا استخدم كله ديف. هسه محركات البحث مع اصدار ال HTML5 صارت احسن في عمليات البحث باستخدام الهيدر والارتكل والفوتر والسكشن والمين. صار الموضوع سهل بالنسبه لها. لكن باستخدام الديف محركات البحث هتطلع على الصفحه كلها ديف، ساعتها تصير تطلع على الكلاس او الاي دي. هون الموضوع بصير اصعب على محركات البحث. فالفكره هون افضل واحسن. وحتى انت مثلا كمطور لما تيجي تقرا الكود فاهم شو يعني هيدر وش يعني ارتكل وايش يعني فوتر، يعني مقسم صفحتك بشكل مرتب وواضح. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه، وبنشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.